Yeah.
حجت الكومة وظلت سومة رفضتكم حلفتوا انتو حبينا نعيش على
طواليت السما ضاوية وقلوب الناس ناسية يا شماوة علاش طافية أنا مغبون والناس زاهية شدي راسي وقام أقول أجيبو الكاطي والكورونا طاح الصوالف موني مان ديرو يا تصوتين فوق الموني مان دير العظمة من ديالكو يفهمو صاحب الموني كشكارة فايدة مينيمون. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de s'abonner et activer la notification pour ne pas rater aucun de nos prochaines vidéos.